خالتي بوران، خالتي بوران، خالتي بوران. مرحبا. أهلين. شو عم تاكلي؟ شو شايف أنت؟ برتقال. لكن شو تفاح؟ بتحبي البرتقال؟ بحبك. هلا شو بدك؟ صحيح أنا وين خالتي بوران؟ لك شو بالأوضة؟ خالتي بوران، خالتي بوران، بوران. شو بدك هاني؟ ليش هيك مشلوش؟ شوكت بيك على التليفون خالتي بوران. ما قال لك شو بده؟ أنا ما حكيت معه، حكيت معه أمي وقال لي أنا بدي أحكي مع بوران شخصيا شخصيا ولا شيء ضروري. ماشي، روح هلا بلحقك أنا. أه؟ برتقال. تعال هون حط الحليبات أحسن ما يخموا. روح. خالتي بوران أخليه يسكر ويرجع يتصل ولا أخليه منوع على التليفون؟ لا تنقعه، قل له أنا برجع بتصل فيه. يا على راسي، أنا هاني هاني مو حي الله. شو يا؟ بلش بالتليفونات؟ شو فيها؟ شو فيها؟ أنا هون قاعد ابن عمه قد اللوح، بده يحكي بيحكي معي، مو بيطلب مرتي، شو الرزق داشة؟ بيكون مشان الانتخابات، بعدين أنت شو بدك بهالشغلات التافهة؟ خليه يحكي معي أحسن. وليش بقى أحسن؟ منتعلم البيطرة بحمير النور، مو أحسن ما نبلش فيه؟